السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم عندي لكم واحد الوصفة صحية وغادي تفيد الجسم ديالكم وغادي تفيد البشرة ديالكم. اليوم عندي لكم واحد المشروب ديال واحد البذور اللي كتفيد الجسم وكتعالج بزاف ديال الحوايج. كنتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا وتستعملوا هاد الوصفه هذه، لانها غادي تفيدكم بزاف وغادي تعالج بزاف ديال الامراض. وهاد البذور اللي كنهضر عليها هي حب الرشاد. حب الرشاد هو هذا، وكنظن ان الناس كلهم كيعرفوا شنو هو حب الرشاد اللي كان زمان كيسميوه بالثفاء. هو حب الرشاد معروف انه كيساعد على علاج فقر الدم، لانه كيحتوي على كميه كبيره من الحديد وحمض الفوليك، وكذلك كيحتوي على كيحتوي على فيتامين سي بشكل قوي، وفيتامين الف وفيتامين باء وهاء وجيم، وكذلك كيساعد على التخلص من الالام ديال الدوره الشهريه بالنسبه للسيدات او البنات اللي عندهم هاد الالام. وكيساعد كذلك انه كيعالج الكبد الدهني، يعني بالنسبه للناس اللي عندهم الدهن على الكبد، وكينظم مستوى السكر في الدم، وكذلك المعده اللي عنده مشاكل في المعده وعنده الامساك. انا تعمدت انني نعمل هذه الوصفه هذه خصوصا في هذا الوقت ديال الشتاء اللي حنا كنا كنعرفوا اننا محتاجين بحال هذه الوصفات هادو، لان حب الرشاد كيعالج التهاب الحلق والكحه. كما كنعرفوا البرد كنتعرضوا بزاف لالتهاب الحلق والكحه اللي هي السعال، وكتحمي من الالتهابات ديال الشعب الهوائيه. وكنتمنى ان الناس يستعملوا هذا المشروب هذا، وكذلك كيعالج احتباس الماء في الجسم. الناس اللي كيكون عندهم الماء في الجسم كناخذوا واحد المعلقه منه، من بعد كناخذوا معلقه ديال حب الرشاد، وكناخذوا الكاسرونه كنديروا فيها كاس الحليب كنديروها فوق البوطه، وكنجيبوا المعلقه وكنديروا معلقه بالضبط، معلقه كبيره ديال حب الرشاد كنديروها في وسط الحليب وكنحطوه حتى كيغلي. كنحركوه باش ينسجموا مع بعضياتهم وكنخليوه حتى يغلي. وها هو من بعد ما كيغلي الخليط كناخذوا الكاس فاش غادي نشربوه، كنديروه فيه وكنشربوه. كاينين بزاف الناس ما كيبغوش يشربوا الحاجه طبيعيه كما هي. الا بغيتو تزيدوا عليه العسل باش تشربوه، زيدوا العسل الحره ماشي السكر، ماشي العسل ديال السكر. من الاحسن ديروا واحد نص معلقه ديال العسل الحره، ما كايناش من الاحسن انه يتشرب طبيعي. الا ما كانتش العسل الحره من الاحسن انكم تشربوا الحاجه طبيعيه، لان ما كاينش بحال الطبيعي وكيفيد وكيستفد منه الجسم ديالك. وهذا هو المحلول او هذا هو المشروب اللي كنتمنى ان كل واحد يشربه وكل واحد يديرو، خصوصا في هذا الشتاء وحنا عارفين بان جسمنا محتاج بحال هاد المشروبات هادو. والله يشفي الجميع، وكنتمنى تستعملوه باستمرار.